السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال ستاتيستيك دو سيمستر 1 ستاتيستيك ديسكريبتيف. دونك هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي نبريزونطي فيه الكوريكسيون دان اكزامان ديال ستاتيستيك ديال اس 1، اكزامان اللي هو سو فورم دو كو سي ام ديال كلية الاقتصاد ايت ملول، جامعة ابن زهر ايت ملول ولا الكومبيس ايت ملول. دونك بالنسبه لهاد ليكزامان اللي هو كو سي ام كما كتلاحظوا، دونك كنبداو بالاكزيرسيس نيميرو واحد. قال لك شي حاجه اي توجور كومبري اونتر ناقص 1 اي بليس 1. شنو هاد الحاجه؟ هي الكوفيسيون دو كوريلاسيون، حيت اير الكوفيسيون دو كوريلاسيون توجد تيكون محصور بين ناقص واحد وواحد. هي الجواب هو دي، ماشي الكوفاريونس، ماشي الكوفيسيون دو فارياسيون. كوفيسيون دو فارياسيون راه كيكون محصور بين صفر وواحد. لي كارتيب لا يقدر يشد اي فالور، اصلا ما يمكنش يكون نيجاتيف. كوفاريونس يقدر يشد اي فالور، زيرو، نيجاتيف، بوزيتيف. المهم الجواب هو دي. كيستيون رقم جوج، est représenté par un segment dont la hauteur est proportionnelle à l'effectif aux fréquences. واش diagramme en secteur, diagramme en bâton, l'histogramme ولا البوليغون. دونك هنا سيغمون يعني قطع بحال هكا دايرين. دونك هذا diagramme en bâton هو B. Question 3, la classe du variable associé, la classe dont la fréquence est plus grande. واش moyen, médian, modal. دونك الجواب هو سي، سي الكلاس مودال. الكلاس مودال هو la variable associée à la classe dont la fréquence est le plus grande. نمشيو للاكزيرسيس ديال البراتيك. دونك عطاونا هاد الطابلو هذا، ها هو la variable x représente le nombre d'une famille et la variable y représente le nombre pain consommé par jour pour chaque famille. donc هنا نخدمو دابا بشاك فاريابل. دونك ديما ممكن يعطونا بحال هاد لي زيكزيرسيس. المهم قبل ما نجاوبو على الكيستيون نحاول اننا نحسبو لا صوم ديال اكس اي شحال كيساوي، ونحسبو لا صوم ديال ايكغيك اي شحال كيساوي، ونحسبو لا صوم ديال اكس اي او كاري شحال كيساوي، ونحسبو لا صوم ديال ايكغيك اي او كاري شحال كيساوي، ونحسبو لا صوم ديال اكس ايكغيك اكس فوا ايكغيك شحال كيساوي. دونك ضروري خصنا نديرو هاد الكالكول هذا، خصنا ضروري نديروه. دونك اول حاجه نبداو نجمعو لا صوم ديال اكس اي. اكس اي نجمعو 7 زائد 5 زائد 1 زائد 2 زائد 6 زائد 3 زائد 8 زائد 9 زائد 4. خصنا نجمعوهم. دونك الا جمعنا هاد اكس يعطيني 45. لا ميم شوز غندير بوغ ايكغيك، 19 زائد 13 زائد 1 زائد 4 زائد 6 زائد 7 زائد 22 زائد 25 زائد 10. نحسبهم شحال كيساوي. عطاتنا 117. حاجة أخرى نحسبوها هو ان نومبر دي زوبسيرفاسيون. شحال من اوبسيرفاسيون عندي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ان كتساوي 9. حتى هي خصنا نحسبوها. لا سوماسيون ديال اكس اي او كاري، يعني نشدو اكس كل فالور ديال اكس ندير لهم اس 2 ونجمعهم، يعني 7 أس 2 زائد 5 أس 2 زائد 1 أس 2 زائد 2 أس 2 زائد 6 أس 2 زائد 3 أس 2 زائد 8 أس 2 زائد 9 أس 2 زائد 4 أس 2. إلا جمعناهم يعطينا 285. لا ميم شوز غنديرو بوغ إيكغيك. لي فالور ديال إيكغيك غندير لهم أو كاري ونجمعهم، 19 أس 2 زائد 13 أس 2 زائد 1 أس 2 زائد 4 أس 2 زائد 16 أس 2 زائد 7 أس 2 زائد 22 أس 2 زائد 25 أس 2 زائد 10 أس 2. تعطينا 261. 2061 عفوا. من بعد اكس فوا ايكغيك كتجمعهم، كل اكس كنضربو في ايكغيك، 7 في 19 زائد 5 في 13 زائد 1 في 1 زائد 2 في 4 زائد 6 في 16 زائد 3 في 7 زائد 8 في 22 زائد 9 في 25 زائد 4 في 10. اكس كنضربو في ايكغيك وكنجمع، تعطينا 765. 765. دونك درت هاد لي كالكول داكوغ، هادو غنحتاجوهم من بعد. لو مود، لو مود شنو هو لو مود؟ لو مود هو لا فالور لي بلي فريكونت اللي كتعاود. واش كاين شي رقم كيتعاود هنا؟ لا، ما كاين حتى شي رقم كيتعاود.
حيت كلشي الارقام كيتعاودوا واحد المره. يعني هنا غنديرو اوتر حيت راه مكاينش شي رقم. المهم نورمالمون نقدروا نقولوا ان 6 مود، ولكن لا فالور لو بلي فريكونت ما كايناش، دونك ما كاينش المود. كاينش المود. لا ميديان كيفاش كنجبد لا ميديان؟ راه تنخدموا غير اي اكس دابا. لا ميديان غنجي نرتب هادو مزيان، نرتبهم من كرواسونت، يعني من الكبير حتى للصغير. دونك عندنا واحد، تابعو جوج، تابعو ثلاثة، تابعو ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود. هما لي فالور واحد جوج ثلاثة ربعة، درتهم بحال هكا. دونك ملي كنبغي نحسب لا ميديان كنشد هاد ان كنقسم على جوج، دونك ان على جوج كتعطيني 4.5. دونك كنجي من الاول كنشد 4 الارقام الاولين هما، ومن الاخر كنشد 4 الارقام، كنبدا من الاخر. دونك هذيك لا فالور اللي كتبقى الوسط هي لا ميديان. هي دونك لا ميديان هو 5. ها هو دي، هذا هو لا ميديان دي. لا موين اكس بار هو لا سوم ديال اكس اي على ان، هذه سيري ستاتيستيك. ها هو لا سوم ديال اكس اي هو 45 حسبناه كنقسمو على 9، دونك كيعطيني 5. لا موين كيساوي 5، اكس بار كيساوي 5. هو ريبونس هو ا. بروميير كارتيل باش نحسب الكارتيل كنشد ان كنقسم على 4، دونك 9 على 4 عطاتينا 2.25. داكوغ. نشدو جوج الارقام نهزوهم في الاول، نيت هنا هما جوج الارقام في الاول، وفي الاخير كناخد 6 الارقام. يعني داكشي اللي بقى، يعني 3 ان على 4 هي 7.75 لا 6.75 عفوا، هي 6.75. دونك كنحسب ان على 4 كتعطيني 2.25، كناخد هاد العدد الصحيح الطبيعي جوج، وفي الاخير كنشد 3 ان على 4 كتعطيني 6.75. يعني كنشد 6 الارقام، جوج و 4 6. دونك هذا الرقم اللي بقى هنا هو بروميير كارتيل، هو كي واحد، هو 3. دونك ريبونس بي. بالنسبة لهاد تخوازيام كارتيل كي 3 العكس. دابا كناخد هاد 3 ان 4 هما الاولين، يعني كناخد 6 الارقام هما اللي هادشي اللي حسبتنا. 6 الارقام هما اللي كناخدهم الاولين هما جوج 4 6، وفي الاخير كناخد 2.25 جوج الارقام. يعني هذا اللي بقى الوسط هو كي 3. هو كي 3 هو 7. هو دي. شو دابا بوغ الفاريابل ايغريك. لي طوندي هو لي طوندي شنو كيساوي؟ لي طوندي هو لا فالور ماكسيمال ديال ايغريك اللي هي 25 ناقص لا فالور مينيمال هي 1. دونك لي طوندي هو 24. هو لي طوندي هو 24. ليكار انتركارتيل، بالنسبة ليكار انتركارتيل يعني غنشدو كي 3 ناقص كي 1، نشدو كي 3 ناقص كي 1. دونك لا ميم شوز بالنسبة لهذا نرتبو لي فالور ديالو. عندنا 1 4 7. دونك 1 4 7 ثم 10 ثم 13 16 19 22 25. صافي هما 9 الارقام. دونك شنو كنديرو باش نحسبو البروميير كارتيل؟ نفس الطريقه اللي درنا هنايا بحال هنا. يعني بوغ كي 1 غناخدو جوج الارقام الاولين هما، وهنايا 6 الارقام. دونك هذا هو كي 1. دونك بوغ كي 3 العكس، هما 6 الارقام هنا، هما 6 وجوج في الاخير. دونك هذا هو كي 3. دونك إيكار انتركارتيل
هو كي 3 ناقص كي 1، يعني 19 ناقص 7 عطاتنا 12. هيا تا هو السي. السؤال رقم 11 لا فاريونس. دونك لا فاريونس ديال إيكغيك، دونك فاريونس دو إيكغيك هو اش؟ هو لا سوم ديال إكس إي أو كاري، عفوا لا إيكغيك، عفوا نخدمو بإيكغيك. دونك لا سوم ديال إيكغيك إي أو كاري على إن ناقص إيكغيك بار أو كاري. لا سوم ديال إيكغيك إي ها هو حسبناه اللي هو 2061، دونك 2061 نقسمو على 9 ناقص إيكغيك بار. إيكغيك بار نحسبوه، إيكغيك بار هو لا سوم ديال إيكغيك إي على إن، يعني 117 على 9. هي 117 على 9 عطاتنا 13. هو إيكغيك بار يعني 13 أس 2. دونك يعني لا فاريونس يخرج لنا فيه كيساوي 60، تخرج لنا 60. هي القيمة ديال الفاريونس 60. ها هو بي. ليكار تيب، ليكار تيب دو إيكغيك هو الغاسين ديال الفاريونس دو إيكغيك، يعني الغاسين ديال 60. دونك غيخرج لنا فيه 7.75. ها هو هي دي ريبونس دي. كوفيسيون دو فارياسيون، كوفيسيون دو فارياسيون ديال إيكغيك هو ليكار تيب دو إيكغيك على لا موين دو إيكغيك. ليكار تيب 7.75 نقسمو على الموين دو إيكغيك هو 13، دونك 7.5 نقسم على 13 عطاتنا صفر، تقريبا 0.6، تخرج تقريبا 0.6. هو لا ريبونس هو لا ريبونس هو نمشيو دابا لي كيستيون ديال إيكغي إكس إك دو فاريابل. الكوفاريونس، دونك هاي العلاقة ديال الكوفاريونس إكس إيكغيك هو لا سوم ديال إكس في إيكغيك على إن ناقص إكس بار في إيكغيك بار. دونك لا سوم ديال إكس في إيكغيك راه حسبناه هو 765، كنقسمو على إن 9 ناقص إكس بار لقينا فيها 5 إيكغيك بار 13. دونك حسبنا الكوفاريونس نحسبو يخرج لينا كيساوي 20. دونك هي لا ريبونس بي. الكوفيسيون دو كوريلاسيون ار هو الكوفاريونس إكس إيكغيك مقسوم على ليكار تيب دو إكس فوا ليكار تيب دو إيكغيك. المهم ليكار تيب دو إيكغيك ديال حسبناه، ليكار تيب ديال إكس باقي ما حسبناش. دونك باش نحسبو ليكار تيب ديال، دونك ليكار تيب دو إكس هو الغاسين ديال الفاريونس دو إكس. الفاريونس دو إكس باقي ما حسبناه، دونك الفاريونس دو إكس هو اش؟ هو لا سوم ديال إكس إي أو كاري على إن ناقص إكس بار أو كاري. دونك لا سوم ديال إكس إي أو كاري راه حسبناه هو 285 نقسمو على 9 ناقص إكس بار أو كاري 5 أس 2. دونك يخرج ليا فيه تقريبا 6.67. دونك ليكار تيب دو إكس هو الجذر ديال 6.67. تخرج 2.58. دونك نحسبو ار هو الكوفاريونس لقينا فيه 20 على 2.58 ليكار تيب دو إكس هو ليكار تيب دو إيكغيك. لقينا في ليكار تيب دو إيكغيك لقينا في ليكار تيب دو إيكغيك 7.75. تقريبا كيساوي 1. خرجنا 1. الكوفيسيون دو كوريلاسيون فورت 1. Réponse C. Question déterminer l'équation de la droite de régression. نحدو l'équation ديال y en x. donc كيفاش تكتب y كتساوي ax زائد b. a هو الكوفاريونس دو x y على الفاريونس دو x. دونك نحسبوها. الكوفاريونس هو 20 والفاريونس دو x راه حسبناه لقينا فيه 6.67 هو.
دونك 20 مقسومة على 6.63 غتخرج لنا تقريبا 2.99999 يعني 3. بالنسبة ل بي هي إكغيك بار ناقص أ في إكس بار. إكغيك بار هو 13 ناقص 3 في 5 دونك جوج. دونك نجيو نعوضو. دونك إكغيك كتساوي 3 أ يعني 3 إكس ناقص بي هو ناقص جوج. دونك ناقص جوج. دونك هادي هي ليكواسيون ديال لا droite دو ريغريسيون ولا droite ديال اجوستومون. دونك لا ريبونس هو ايوا بي هو إكغيك كتساوي 3 إكس ناقص جوج. دونك ها هو سالينا ليكزامان لي تري سامبل سي كلير فاسيل. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون. او فوار حتى الاكسبليكاسيون جايه ان شاء الله. السلام عليكم.